بسم الله. ألف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. باء. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. تاء. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثاء. ثم نظر. جيم. جزاء من ربك عطاء حسابا. حاء. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. خاء. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. دال. دال. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ذال. ذرني ومن خلقت وحيدا. راء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.